شوفوا يا شباب، الآن هذه اللي نشوفه واللي تعودنا نشوفه في غرف التبريد، هذه المبخرات اللي تكون داخل غرفة التبريد عشان تبرد لك المنتجات. خلينا نشوف شيء أضخم. الآن معانا هذا كأنه تشيلر، ولكن هذا أصلا إيفابريتر للتبريد، طبعا بغاز 740 اللي هو الأمونيا. هذه الوحدة إلى 60 كيلو واط، ويصنعوا هذه الشركة إلى 160 كيلو واط. طبعا هذه تكون في يعني خلينا نقول هنجر كبير جدا لتبريد الفواكه زي الحلقات الكبيرة، فهذا هو اللي نوضع. ما شاء الله تبارك الله.